شفيت حالي اليوم، هاي الكفوف بنساهنش، بس الجو حلو اليوم. طبعا اول معاناة انا شغال عليها لي ساعتين، بدور على مطعم، وفي مطاعم بخاف افوت عليهن خوف لا يطلع الاكل مش حلال. وغير هيك بدي اروح اسحب كاش. ليش؟ عشان الفيزا اللي معي احتمال باي لحظة يعني بدي افوت اشتري شيء بجوز ما ترضاش تخصم. تمام، هي بتخصم، بس انا عشان ما احرجش حالي يعني بحسها شغلة احراج ما خصمت، مع انه معي فيزتين مش وحدي. أولاد المدارس هيهم، هاي المدرسة. طبعا يا جماعة الخير دخلت واسطة، رنيت على صاحبي عشان يحكي مع صاحب المحل، وهو دلني على محل، لأنه هو عايش بهاي المنطقة وبندل كل شيء فيها. أنا هاي المنطقة جديد فيها. فشريت سندويشتين بجبنة، لأني بكيت خايف أفوت على محلات لأنه أغلبه هون لحم خنزير وهيك،